انا نتفرج براسكم الساعة الناس قاعدة تتفرج على بعضها، تفرج. لا من حب يتنازل على بلاصته. شوف هاي 8 ودرج براسك 4 دراج والناس تتفرج على بعض، لا من حب يتنازل على بلاصته. معلم ثالث يقعد معلم ثالث. قداش ليك خالي وانت تستنى بربي؟ والله لا تعرف يمكن درجين نقول بصراحة. كل يوم هكا؟ يا نهار راسك جا ربي والله نهار حادثه. وش يحل المشكلة ذي؟ الحل هذه يلزم الناس تنحي الكراب مش نفس الكياسات. هذاك هما اللي محبسين كل شيء. يجي يحط كرهبته ويدخل يدخل وده وما يهمش في البلاد.